عالسلامة عالسلامة عالسلامة، زارتنا البركة، السلام عليكم. راني رجعت لكم، نزلت كي روحت من الخدمة يا اخي، قررت نسجل لكم فيديو. حطيت الميكرو، اي حطيت الميكرو فقلت نسجل لكم فيديو قبل ما نمشي نقعد ونمد ضلوعي، خير من اللي نطبخ من بعد وكل باهي. قعدت نخمم، قلت زعما على شنو نحكي لكم اليوم. تعرف ضربني ستريس، مروحه ثنيه كامله وانا نخمم نكمل لكم الفيديو نتاع السوبرفايزر، والا نحكي لكم على الروم ميتس، والا نحكي لكم على الاولاد الكوريين، الشبان. فخممت خليتكم معلقين المره اللي فاتت مع حكايه السوبرفايزر، مع اني باش نبدا نحكي لكم على حكايه السوبرفايزر الثاني نمبر 2. المهم بعد قلت خلينا نحكيو على حاجه تضحك شوي، خير من نكد. المره اللي فاتت هبطت لكم فيديو نكد، المره هذه خلينا نحكيو على حاجه تصلح، مش هكا خير، ولا نحكيو على الروميتس، كوريان روميتس. let's get it. سيدي هابن سيدي، ما حكيت لكم المره اللي فاتت كي قلت لكم رانا وصلنا للفويي، والفويي مزيان، المبيت الجامعي مزيان وتحفون وكل شيء، خاطر احنا الاجانب نوصلوا قبل الكوريين يعني، قبل ما يبداو السنه الدراسيه. فالمهم خذينا راحتنا نحن الايامات الاولانيين، وحدنا كل واحد عنده بيت وحده، راسه مرتاح، ما عنده حتى روميت شريك في الغرفه معناتها والكل. فكنا صافا لاباس الحمد لله مريقلين. وبعد ذلك جاء اليوم الموعود، وجات الروميت نتاعي، زميلتي في الغرفة جات كوري قدك راهي صغيرة راهي زمايمة حاسيل، وجات دخلت كيما كنت تشوفوهم هذوكم في الدراما، اكل نوعيه كالمطروشين هذوكم اللي يبدو ديما هكا يطيحوا في الحاجات ويرعشوا ويلبسوا كليوناتات الكبار هذوكم، عرفتوا كانت الكاركتير اللي عملوه هذاك في الدراما، يبدا مثلا مانجر والا وحده بدات تخدم في شركه جديده وتبدا هكا مزبهله ديما تعمل في الاغلاط والكل كلامزي، هاي عرفتوا هكا اللي فيه ساعه مربوس، هاي مرعوش حاسيل. ودخلت والكل من الاول بالطبيعه اول ما جيت انا ما نعرفش كوري جمله، فكنت نحكي معها باللونجلي، وهي في اللونجلي حالتها حليله مسكينه ما تنجمش تحكي باللونجلي وما عندهاش ثقه في روحها اصلا معناتها، فكنا ديما كلمه وقص معناها. من الاول كنا لاباس مريقلين ما ثم شيء عادي. هي تقرا ممرضه، تقرا ممرضه وتخرج بكري، لازمها تخرج بكري الصباح، خاطر يبداو مش كيفنا احنا نبداو 9، يبداو هما 7، خاطر عندها ستاج والكل. فكانت ديما تخرج بكري معناتها الصباح بكري. المهم وقتاش بدات المشاكل يا سيدي يا بن سيدي، سيادتها الطفله هذيا اخمج منها ما راتش عيني، اوسخ منها ما راتش عيني. به كيفاش يا سيدي؟ صدقوني وصلوا البنات كي يدخلوا للبيت معناتها باش يجوا يطلوا عليا يقولوا لي جهاد يا اخي عايشه في مصب نتاع زبله، عايشه مع الكرادن، عايشه مع روبنسون كروزوي نهار كله هي بالكرادن نتاع. صدقوني ما ثماش بلاصه فوق فرشها ما فوقهاش كردونه، وما ثماش بلاصه في القاعه ما فيهاش كردون. مدمنه نتاع اونلاين شوبينج، النهار كله هي تشري على الانترنت تشري، والكرادن ما تلوح منهم شيء، راهي زرعتهم على طول البيت، والله ما فهمت شنو حكايه. وكي تجي في الليل تقولوا باش تلم فرشه، والله فوقهم تتمد وترقد، وليل كامل تعدي وهي خش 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 تخرتيش، وانا ما نرقدش، انا نومي خفيف ما نرقدش. راهي هبلتني جلطتني جننتني. المهم سكت على روحي من الاول، تعدى قرابه ما نعرفش جمعتين ولا 3 جمعات وانا ساكته معناتها مستحمله وساكته. سيدي بن سيدي لهنا في كوريا، الكوريين مش كيفنا احنا، الكوريين يدوشوا كل نهار، ما شعراتهم تزيت، يلزم يغسلوا شعراتهم كل نهار. يا سيدي كل صباح كل ما تفيق الصباح تفيق الستة ولا اللي هو تمشي باش تدوش وك الشعر ينسل، الكل ما تهز حتى شعرها من القاعة، راهي القاعة مغطية بالشعر. صبرت عليها مرة 2 3، بعد قلت لها ما عاركتهاش معناتها، من الاول مشيت نحكي معاها عادي، قلت لها ميساج كي بعد ما تكمل الدوش والكل ميساج تهزوا الشعر معناتها وتحطوا في الزبلة عادي. تعرفش قالت لي احنا الكوريين ننظفوا مرة في الشهر. وهي علاش قالت لي مره في الشهر؟ خاطر مره في الشهر عندنا انسبكشن، يجي شكون يطل باش يتفقد الغرفه البيت نظيفه والا لا. المره في الشهر هذيك تمش تلم فيها الشعر وتلمك الكردن نتاعها تخبيهم تحت الفرش ولا وين تخبيهم،
وكهو اللي يجي باش يطل على الغرفة هو يمشي من هنا ولا هي تمشي من هنا، وهي ترجع ترتع فيها كما كانت كأمس كولامس. حاسه قالت لي نحن الكوريين، وبدات هكا تحكي معناتها بالكشه. قلت لها اسمع كلمتين اخوات، كان انتم كوريين نحن عرب. قلت لها كلمتين اخوات، لا رفضت تنظفيها تلميه الشعر. قلت ما نفهم شيء. قلت في داركم اعملي اللي تحبي، مادامك عايشه مع عبد لهنا تلمي الشعر. لانهم ولت تلم في الشعر، خافت هي. انا من الاول حكيت معها، وريتها الوجه المزيانه، كنحكي معها بالسير. هي قالت لي كيكه وانا قلت لها فاش تحكي، وجهي حصير تبدل ديريكت. فجأت هي كيفاش حسيت لمت الشعر وراس من الكريدن. مازالت نفس الحكايه نتاع الكريدن. يا سيدي يا بن سيدي، مشي نهار يجي نهار، ولات الطفله سيد توا هي سيدتها تفيق 6 نتاع الصباح، معناتها نورمالمون ترقد بكري. وانا الحق نتاع ربي اول ما جيت لكوريا ما كنتش نسهر، ما كنتش سهاره، معناتها ما نجمش نبقى الوقت طويل. في تونس ما دجاج نحن 9 ل 10 كان خلات ل 11 نتاع الليل واحد يرقد معناه. فاول ما جيت لكوريا ما كنتش نجم حتى نسهر لنص الليل معناتها، فكنت ماذا بيا نرقد ل 11 والكل منظمه كنت والكل. حسي وهي راهي تقوم 6 نتاع الصباح وتبقى السهرة تبيت سهرة للثلاثة للساعتين وما 3. اش تعمل؟ تتفرج في الدراما والوك الشو هذوكم اللي يضحكوا كيما ما نعرفش رانينج مان ولا ما نعرفش شنو، المهم هذوكم، وتبدا تضحك بعلو صوتها وتخبط في الحيط. تضحك وتخبط في الحيط كل مهبول. يقول لها بنتي راكي ساكنه وحدك انت مهبوله نورمال شيء. جمله وتفصيلا مش هنا. تبطل نهار نهارين وتعاود نفس الحكايه. تفيق الصباح، في بالكم تفيق الصباح يهمها ثم شكون راقد ولا ما ثماش. والله العظيم ياك الحكوك نتاع المكياج حتى كان جا باين فيها، تشدهم تبدا تلطخ فيهم على البير. وصدقني اصل البنات اللي يسكنوا في البيت اللي بحذاه جاتني منهم واحده قالت لي خيش فما في بيتكم نهار كل نسمع في الطيخ على الحيط ونهار كل نسمع في التقربيه خيش فم. قلت والله يلا غالب ساكنه مع واحده مهبول مطوكيه مسكينه تتلطخ على النهار كل على الحيط. اش عندي نعم؟ ما لقيت لها حتى حل. فهمتوا كيفاش الحاسيل راهي ماهيش نورمال. المهم انا وخيتكم ما نكذبش عليكم ما نصلي. فهمتوا كيفاش حاسين. والبيت صغيره معناتها الحق نتاع ربي البيت صغيره يدوب ثم ممشى معناتها بين فرشها وفرشي ثم ممشى معناتها البلاصه الوحيده اللي نجم نصلي فيها هي الممشى هذاك. فانا نبدا نصلي مثلا. فسرت لها انا وقتها اول ما سكنت معاها قلت باش ما تتربثش وتتفجع تقول لك خذيه فاش تعمل لي في اليوغا لهنا ولا تستحضر في الجنون ولا فاش تعمل. ففسرت لها قلت لها راهو نحن هكا وهكا وراهو نصلي وعندي صلوات 5 مرات في النهار وراهو كي نبدا نصلي وكان دخلتي معناتها على غفله ولقيتيني نصلي بالله ما تعديش قدامي راهو ما يجيش. ومادام ما عندناش اسباس نحاولوا نتفاهموا بعضنا. قالت لي باهي ما ثماش حتى مشكل. سيدي يا بن سيدي كي بدات العلاقه بيناتنا تتوتر والكل. منها مره انا قاعده نصلي والكل وهي قاعده على الفرش نتاعها متكيه على الفرش. انا نصلي هكا وهي ملطوخه هكا وصغيره. قلت لكم علاش قلت لكم انا راهي صغيره قد هكا معناتها الفرش بحر ترتع فيه تتنقز فيه. وهي تزرسحت الاخر الفرش وخلت ساقيها تدلدل من الفرش قدام وجهي معناتها انا نسجد لهنا وهي ساقها هكا تبدا تعمل فيها تطلفح فيها قدام وجهي. معناتها راني في اللحظه ذيك اشتهيت نشدها من شعرها ونكبها في القاع ونقول لها هاي الصلاه هاي امها الصلاه هاي نشدك نخبطك غادي ونخليه. شديت روحي بالسيف سكت على روحي كملت صليت. قلت لها اسمعي يا بنت الناس، قلت لها هذه اول واخر مره تعمليها لي، راني نعدي لك كل شيء الا البلاده وركاكه نتاعك على صلاتي. كل واحد في كل حاجه في بلاصتها. فهمتوا كيفاش حاسيل. بعدها يا سيدي يا بن سيدي شنو صار؟ اللي شعل الحرب اللي صايي معناتها فايض القطره اللي فايضت الكاس. معناتها القطره اللي فايضت الكاس هي اللي احنا في المبيت نتاعنا الشراب ممنوع، يمنع منعا باتا ادخال المشروبات الكحوليه. باهي يا سيدي وانا نصلي في الدار معناتها في البيت ما عنديش بلاصه اخرى نصلي فيها. جي نهار جايبه زوز دباب السوجو ركزتهم على البيرو ومش هنا خلاص الطفل عادي جدا. دخلت للبيت جيت باش نصلي ولا في جهه القبله معناتها انا وين باش نقبل بالضبط خاطر كي باش نتجه للقبله هو البيرو نتاعها غادي معناتها على البيرو مركوزين غادي. سيدي يا بن سيدي جيت باش نصلي جيت نهز راسي نلقاها الواحد الدبابز الخضر هذوم. المهم ضربني الضوء من الاخر جميل طيب. هي ماهيش في البيت
قعدت غادي ما نجمتش نصلي، باش نصلي في بيت فيها الشراب، قعدت هكاك نستنى نغلي البرمه، نغلي غادي نستنى فيها. هي دخلت وانا من الباب شديت، ما عطيتهاش طريحه، ما تخافوش مش للدرجه معناتها شويه اسلوب حاضر. حسيت شديتها فحت فيها، غسلتها غسلين كرشه كما تعرفوا انتم التوانسه كي في واحد يتسيب معناتها ما عاد شدهم شيء. المهم الف بما ان اللونجلي نتاعها مش طياره يعني، فانا متاكده انه اكثر من الشطر ما فهمت منه شيء. المهم فهمت المغزى معناتها ولا والكل. تهرتي مدبز هذوما حتى هزيتهم تو اللي دار نتاع الفويه ما نفهم شيء. قلت لها صدقيني انايا انت اليوم لا تزيدي فيه نهار الفويه. قلت لها على جثتي. فهمتوا كيفاش؟ حسيت زيدها جات من لوطه كي قلت لها راني باش نهزهم تدبز ولا نهزهم اللي دار نتاع الفويه يطردوها بالوقت معناتها ما تزيدش فيه حتى نهار الفويه. بدات تتشحت والكل ما عادش نعاودها وكهو ونبقوا خيانش بقى فيها السماسر كيما نقولوا صي كل واحد طاح الكف على ظله كيما نقولوا. المهم حسيت بعد هذيك المهم ولت مسنتره، هي تسنترت حسيت لا نحكي معاها لا تحكي معايا لا عسلامه لا بسلامه معناتها كلا شباه عايشين. مازلت كالعاده تلطخ في الحاجات معناتها والكل، مازلت عايشه مع الكرادن كالعاده كيك تفرشهم وتتغطى ولا متشرده ولا ما فهمتش. واحد عنده فرش والكل ويفرش الكرادن ويرقد عليهم معناتها قمه التخلف ما فهمت شيء. حاسين لنهار ريتها غسلت الدبش زي ما كانت تدوش تصب في الماء وتخرج ما فهمت شيء. حاسين المهم وفات السمستر ما شيحت لي ريقكم بسعد. حاسين هذيك بنومتي الكوريه الاولانيه ما يعيفتني في روح. لا والله وعندي صحابي معناتها اخرين معي الى جانب طاحوا في بينومات كوريات والله يهبلوا ولاو صحاب ويخرجوا مع بعضهم وياكلوا مع بعضهم ويلعبوا مع بعضهم وعاملين جو. وين الزهر الراقي جايه من الاخر الدنيا من تونس باش نتيحي مع وحده شبر ونص سكاكه مهبوله متوكيه روبنسون كريزوي بالكراد متشرده هكاك. عذبتني ست تقدر قدام الشهر 3 شهور ولا 4 شهور كرهتني في روحي وخلتني كيك يا تاي ان شاء الله باش يقول فمي. عيفتني في البينومات الحاسيل وهذيك كانت بينومتي الاولى. بينومتي الثانيه الحق سكنت مع واحده اندونيسيه من اندونيسيا، كنا اصحاب معناتها وتفهمنا باش نسكنوا مع بعضنا فتعدت لاباس معناتها المده هذيك. ومن بعد حولونا فجاه من المبيت. عندهم حاسيلوا عطلة شتاء ولا شنو ينقصوا فيها الطلبة والمبيت نتاعنا صغير يولوا يلموا الطلبة الكل في مبيت كبير معناتها الأجانب الكل والكوريين اللي قاعدين يمشوا يلمونا الكل في مبيت كبير. حاسيلوا وقتها نقلنا وأجبرونا على البينومات ما كانش عندنا الاختيار. فتحت مع واحدة كورية الحق نتاع ربي ذي وجهها مريوش خلاص ما نشوفوش جملة معناتها ديما غايبة تجي مرة في الفيل مرة في الفيل. اما حاسي وجهها ما نشوفوش جمله. ونهار اللي جات تعرفوا واش عملت السيدي يا بن سيدي نهار اللي جات وانا ما نشوفهاش جمله نشوفها مره في الاندرا قد في الجامعه ممكن نشوفهاش مره. حاسين والله ما فهمتها وين عايشه ما نعرفش قالك عندها صاحبها ولا الله اعلم ولا صاحبتها. ظهر لي عندها صاحبتها كان صدقني ربي. نو جادجينج خليه كل واحد يعيش على زي راسه. المهم حسيلو يا سيدي بن سيدي انا راقده على رواحتي في الليل ليلة من الليالي ليلة من الليالي. طب غناية كانت ولا علينا. المهم سيدي يا بن سيدي أنا راقدة في ليلة من الليالي وفجأة اسمع الباب تحل مخر ماضي الساعة بعد الكرفيو دخلت بعد ال شو اسمه بالعربي نسيت شو ما كان. One eternity later. نعتذر عن انقطاع البث. حظر التجول. ريت وش يصير في الحي ريت واحد مخه فلطة بصراحة والله. المهم جات من بعد حظر التجول اللي هي تعرف انها باش تاخذ معناتها بينالتي بوينتس معناتها كي تجي بعد حظر التجول والكل ما يهمهاش. المهم حاسيلو خاطر كي تدخل للمبيت بعد الوقت المحدد معناتها بعد حظر التجول تجيك منه غدوه ورقه معلقه على الباب نتاعك فيها معناتها الا نقاط وبعد كي توصل الا عدد معين نتاع نقاط يطردوك من الفويه من المبيت. فسيدي بن سيدي دخلت الطفله ونسمع في التقربيع والمشكله فين ماني انا عندي حاسه سمع اللطف وكهو معناتها ياسر حساسه نسمع في التقربيع في البيت ونسمع في التقربيع في الدوش. التقربيع زوز عباد يعملوا في الحس معناتها نتاع زوز عباد. دخلت انا قلت يا اخي شفم
حسيل. وهي صار وليت هزيت روحي، قمت ديريكت مشيت شعلت الضوء لقيت طفله واقفه قدامي ما نعرفهاش. قلت شنو انت؟ قعدت تخزر لي. مشيت دقيت على باب التواليت، خرجت لي الاخر. ايه قلت اش فهم شنو هذا؟ زوز مسبولين خيط يعملوا لي هاك حسيل من الاخر. شنو هذا؟ قلت له كيفاش تدخلي طفله للبيت، لا تشاوري لا تناوري وممنوع اصلا انك تدخل واحد معناتها مش تبع المبيت نتاعنا، معناتها دخلتها بالسرقه ماهيش تبع المبيت نتاعنا معناتها. ف مادامهم خيت معناتها ما همش يسمعوا فيا جمله، معناتها قعدت كان الزوز يقولوا لي تشوفهم دا معناتها يطلبوا في السماح وكها. شفتهم هكاك وحيت يهز وحيت يجيب معناتها الاخر عنقوا بعضهم ورقدوا، وانا نتفرج هكاك للصباح. قول مشوش يعملوا حتى العمايل على خاطر حسيتهم صاحبين بعضهم معناتها. قول مشوش يعملوا حتى العمايل هنا قدامي، انا مش طيشهم من الطاق الحادش، نسكن في الطاق الحادش يعني هذاك ناقصني يعني هكا هو حسين. المهم هذيك الحاسيل قلت لكم غابت ونهار اللي جات عطتها لي لا تقرا لا تكتب. حاسيل وفي العام رجعنا، وفات عطلة الشتاء رجعنا للمبيت نتاعنا الاخر. رجعت نسكن مع صاحبتي الاندونيسيه وكهو كملنا العام والحمد لله يا ربي، ولمينا شلقاتنا وملقاتنا ونقلنا السيول باش نبداو القرايه في الاختصاصات نتاعنا في الجامعات نتاعنا. هذه قصتي كانت مع زميلات السكن الكوريات. زوز انا سكنت معهم كوريات، لا واحده تصلح ظهري كيك. اما كما قلت لكم انت عندي صحابي سكنوا مع كوريات وبالحق كان عندهم الزهره على الاخر، طياره على الاخر، البنات محلاهم تحفونين على الاخر. تصدقوا الى يومنا هذا مازالوا صحاب مع بعضهم ويحكيوا مع بعضهم ويتقابلوا ساعات والكل. غير انا الله غالب ظهري. الحمد لله على كل حال وكهو. المهم ما نطولش عليكم تو، نخليكم وان شاء الله نشوفكم المره الجايه. سيلو ابقوا شجعوا فيا وديما اعملوا جيم باش انا كيكا I can stay motivated، وهكاكا نبقاو ديما connected ونبقاو ديما على تواصل، وديما نجم نفيدكم، وديما نجم نحكي معاكم، وديما نجم نخدم على روحي، وديما نجم نصور فيديوهات. نخليكم باي باي، ان شاء الله نهاركم زين، ما نعرفش اذا نهار عندكم ولا ليل، والى اللقاء. love you all.